السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. فيديو جديد، تحليلات جديدة. غادي نتكلموا على هذيك المصيبة الكحله ديال ميمي طق طق. ايوا جبت لكم تحليلات جد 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 مهمين على هاد خيتي هذه، على بركة الله. ايوا كي تشوفوا، ميمي طق طق، الشخص الاول اللي فضحها هو هذاك الالماني المغربي جومان شو، هو اللي فضحها الاول. جبد ليها ال dossier المقيح والاوديوهات، وتا واحد ما داها فيه فديك الوقيته. يعني شحال هادي. علاش انا نقول لكم علاش تا واحد ما داها فيه؟ وحتى حنايا درنا فيديوهات باش زعما نتاكدوا في هادشي اللي قال السيد عليها الى اخره. donc سبحان الله العظيم، الى حد من شحال هادي عاد الناس دابا عرفوها بلا هذيك خيتي اش تدير. سبحان الله العظيم، ربي دار سبب بهاد الولد البشير، هو اللي فضحها. شيم هو اللي فضحها، ما بغاش تبرع بهذاك الشيء بالفلوس اللي صيفطوا الناس على البشير، وهي حصلات وصافي. نعاودو الاخرين عاوتاني يتكلموا اش تدير الى اخره. ومنين خرجت درت واحد الفيديو، السيدة قالت لك الناس قالوا لي ما ترجعيش الفلوس هذوك صدقه، سيري صدقيهم على الناس في الجبال. يعني هي الهدف ديالها الجبال عاوتاني. صافي السيدة راه خاصها تعمر جيوباتها، راه خاصها تعمر جيوباتها. donc هنايا عاوتاني جومان شو خرج، ودابا راقصه مايا تاهي شحال هادي دارت عليها الفيديو. و donc دابا شاطا ماطا وتحفه، ودابا خرجت هي تدعي فيهم الى اخره. فهمتوا؟ ونسيتي جومان شو، راه هو اللي فضحك الاول، هو اللي العلبة السوداء ديالك ميمي طق طق. دابا صافي الحمد لله، كنا تنتسناو هاد الوقيته هادي، صافي جات نوبتك لاله، غادي تغبري علينا. اوف كنتي ثقيلة على القلب والله العظيم. انا راه من الاول ما عمري حملتك، كنشوفك تنقول يا ختفو. سبحان الله العظيم، كاينين بزاف الناس ما عطاهمش ربي صوره زوينة، ولكن لا كان عندهم القلب زوين تعطيهم ربي القبول. اما نتيا ما عطاك ربي حتى حاجة، لا صوره زوينة، وجهك بحال ديك السلاويه اللاويه، وحامضه، ما تعرفي لا تشطحي، ما تعرفي حتى حاجة، ما عطاك ربي والو، باشعه. تضلي تعرف الناس اش دين امكم، اش دين امكم، يا ولاد الحرام فاعلين يا الدار كي ها حسيتي براسك. دابا حنا غادي نزيدو عاوتاني نجبدو عليك الدواسه. donc التحليلات، بيبي دامور ما تعطيهاش الفلوس من غير لا دارت شي العيبات، عرفتو، التحليلات فقط. donc تنشوفو ديما تعطيها الاورو ولا الدولار، لا اعلم هذاك الفلوس ملي تكونش مديكلاريا منين تيجيو. تحليلات فقط، منين تيجيو هذوك الفلوس اللي ماشي مديكلاريين؟ شنو تديري تشيو بيبي دامور؟ ونزيد عاوتاني نوضح لكم الامور. السيدة professionnelle، professionnelle يعني بيبي دامور قريها مزيان، فهمتو؟ هادشي باش بزاف الناس قالوا لا لا، ميمي تدي الخير، لا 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 مسكينه تمشي حتى للجبال، تمشي بعيد وتتعاون هادوك الوليدات الصغار وهادي ودادا. هي راها professionnelle، راه ضربات يديها مزيان. وفي زنزال الحوز، عرفتي راه هنايا في زنزال الحوز والله كرهتها كره عميق، déjà ما تنحملهاش وزدت اكثر من هادشي. والسيدة باينة فيها فرحانة. وحداك السيدة صافي. يا ناري زعما. وزادوا الناس عاوتاني، لا مسكينه دارت الخير، دارت وجابت الناس كلاو وشربوها. دابا هانتوما غادي تعرفوا شكون هي. وشوفوا دابا البشير ما بغاش تتبرع عليه مسكين، 6 مليون ما بغاش تعطيها لي. دارت السبه بختو وداكشي. انا غادي قاعد كنتي بغيتي تعاونية، وراه كي درتي الاخرين اللي ها اللي صلحتي ليها الدار، ها اللي شريتي لها الثلاجة، ها اللي شريتي لها هادي، هذاك اللي كريتي ليه. وزيد وزيد زعما هو غلبك ولا شنو؟ داكشي ساهل الحال. تبلوكاو ليا الفلوس. اش ما تبلوكاو لك الفلوس؟ ملي كانوا تيدخلوا الناس كانوا تيصيفطوا لك فلوس يدخلوا، علاش ما تبلوكاوش؟ ما يدخلوش normalement، تبلوكاي ما يدخلوش الفلوس. تي دخلوا لك الفلوس ديك الساعة، ديري transfert من البنكه للبنكه المغربية وخدي وقتك، لا زربه لا صلاح. وديك الساعة شري دوير البشير. نوضتيها قرباله بالعاني، لا ما عندكش مع الخير، داكشي غير تمثيل ها باش توصل داكشي اللي بغيتي يا بنت الحرام. شو هو جمعوا ريوسكم، بقاوش نتوما صافي شتو تقولوا صافي راه درتي سيدي الخير الى اخره، راه السيدة راه ضاربه يديها. donc دابا الحمد لله بسباب البشير، فضل يعني نقولوا فضل البشير، هاد السيدة صافي طاح ليها الماسك، دابا شفتو وجهها الحقيقي. ايوا دابا بغيناكم تحداقوا فيها الى اخره. donc خليها دابا راه صافي، راه ما غاديش تشوف النعاس، ما تنعش تخيتي لما شربتش الدواء ما تنعش. هي راه الهدف ديالها هو الفلوس، ودابا راه درتو لها مشكل كبير، لان هذاك bébé d'amour غيجري عليها، غادي يجري عليها. دابا سيري لا تخدمي، سيري تخدمي دابا، راه bébé d'amour الا ما خدمتيش ليه ايوا راه السيد اش غيدير بك، اش غادي يدير بك، فهمتي ولا لا؟ ايوا بقيتي تابعانا جالسة على جدين امكم وهادي، ودابا المغاربة غادي غيفرشخوك مزيان، ودابا الجمعيات غيتبعوك حتى لفرنسا. الجمعيات يتبعوك حتى لفرنسا. لالا داروا عليك شكاية، فضحوك مزيان. هذاك الشيء اللي تديريه راه خطير، راه مع الاجرام داك الشيء، وخصوصا الدراري الصغار. إيه يا ناري، وجدي راسك، وجدي. الا ما سطاوكش هاك ما تنظف لي عليها، فهمتي ولا لا؟ فاش تحكي على الناس بحال هكايا، ها سيدة خارجة وحاسة براسها مغرورة، دبتي في بوك هذاك bébé d'amour غيجري على امك صافي، بقاش يقضي فيك حاجة. صافي غادي يجري على بوك، فهمتي؟ هذيك الساعة ما تبقاش تجي تبكي علينا، ها تبكيش علينا، سيري امك غبري، سيري غبري يا بنت الحرام يا الشريرة. عرفتي لا شي ناس ما عطاهمش صوره زوينة، ولكن الا كان قلبهم زوين عطاهم ربي القبول. اما نتيا وجهك كي السلاويه اللاويه، فهمتي؟ وحامضه، ما عندك لا سر لا ملح، وجه الويل. شوفي حالتك كي دايرة، عايشه في التعاسة والنعاسه. تجي راه كي ضربك حتى العظم، تي راه والو، راه ما باش شي عيشه، راه شحال من مرة عايشه باكتئاب، عاد دغيا صافي مور الكاميرا تبقاي عاطيه على البكاوات. تجي زعما ها تلعبي معانا وحنا غادي حنا نلعبو معاك، ودابا تجي خسرتي، فهمتي؟ بقاي تابعانا. ايوا الحمد لله حنا تنحاربوا الفساد في بلادنا، donc دابا تقجات، ولكن صراحة نقول لكم professionnelle واعرة، ميمي طق طق. ويعرف التحرميات والكذوب و la manipulation. او با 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 با. تبارك الله عليها. ها ايوا حنا ما طالقينكش حتى امك خلوك بقجوجه، ها خلو امك تشنقي راسك، فهمتي؟ وجدي راسك معانا وجدي. والحمد لله، شكرا للجمعيات، شكرا للناس، شكرا لجومان شو تحفة، سميتها راقصة مايا، والاخرى شاطا ماطا، والاخرين كذلك اللي خرجوا اليوتيوبرين فرشخوها مزيان. راه درتو على 100,000 فيديو، صافي السيدة تقجات، قجيتوها. الحمد لله وشكر لله. وما نطولش عليكم في هذا الفيديو، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.